رح نعملهم بطنجرة البخار. اعطيني ماما لك، رح احط اول شي كمان بالارضية مشان يروحوا نيفا. مع اللحمة. شايفين هيك حطيت اول طبقة، راح احط هلا الثوم هدول هيك. بدي ارجع اكمل صف هاي الصينية اللي سوتها ماما. في صينية تانية راح ارجع صفها. ما متذكر قبل كيف كنتي تربطيهم؟ بس هلا ما عاد ربطتهم ماما، فهي طريقة أنا تعلمتها من ماما، بس أمي بتلفها بحسها أحلى يعني. لا ماما عادي يعني، مرة على مرة اللفة بتطلع زابطة، بس والله يعني زابطة، شوفوا يعني منيحة. يا سلام، نحط هون. اعطتني ال okay ماما، اعطتني برافو عليكي، وحدة برافو عليكي خليني اتحمس. ارجع احط شوي توم. لي على هاي الصفة الخرافية، شايفين؟ ما شاء الله عملنا نص الطنجرة، لأنه هي طنجرة كبيرة. هلا عنا هون آخر خطوة اللي هي على الوش من اوف، هي كتير سميكة، خليني نوزعهم. حطيت ماما. خلص. ايه. ما بيأثر، حطيهم. ماما بتحب التوم معها كتير. ما بيأثر. خليهم هيك. تكون خالصة الطنجرة. هلا شو بدك تعملي ماما؟ تتقيلة حطيها. وهلا ما بتحطي لا ملح ولا شي، بس تتقيلة والمي؟ ملحها ومحمضها. شوف هلا هيك احط التتقيلة بقلب الطنجرة، اكبسها شوي ماما. كبستها شوي. هيك مشان ينضغطوا. هلا المي صح؟ هلا بدنا نحط المي. وأنا شو جبت معي؟ شوف جايبة معي، آخر مرة سويتها كنت حاببتها كتير تزبط بس ما زبطت، بس غير موديل، بس أنا طلعت جايبة معي هذا الموديل. ما بعرف على أنه جهة كنت حاطتها بصراحة حتى ما زبطت. هلا هي لونها ببلش يغمق تاني يوم، مو بنفس اليوم، فحابة أعملها هون أول شي مشان ما تتكركب، أعرف كيف بدي لزقها. شي صعب هي شوي يعني بتعذبني، صعبة، بس حشيلها قفلة يعني غليظ شوي بس ثابت يعني. اطفري ما عم بقدر استحكم شيلها فيه. جد ما عم تنشال، لازم شيلها. شوف القفل تبعها كتير صعب، هي لازم افتحها. انشالت. لا ولسه عنا مرحلة تانية انه يطلع القفل. والله هي الاسوارة بموت عليها، عندي اياها من 6 سنين، ماما سوت لي اياها وقتها. حتى اخترناهم الحبشتكلات يلي بقلبها انا وماما. ماما اخيرا انفكت، لانه هي شايفين من هون وهيك وهيك، بعدين طلعوا القفل. المهم اول شي هي تنتين، يعني انا ما راح استخدم التنتين، راح استخدم واحدة. دقيقة شكلي عرفت. انا عم قص صح. خلص اخذت هاي. شايفين هون في لزقة، هاي بشيل اللزقة وهي جهة، يعني ما بحطها على الغامقة، لا بحطها على الفاتحة. المهم بس قبل ما فكها بدي اعرف كيف بدي لزقها. ممكن بدي اخلي العصفور يجي لهون، وهي رايحة هيك. دقيقة. شوف كيف ممكن احطها هيك، ما حلو يعني، حلو انه تبين هيك. تمام هيك بهي الطريقة. بعدين تميل لهون، ان شاء الله تزبط. هي ما حتبين هلا فورا، هي كل يوم تغمق يعني لبكرة. okay بسم الله. اعتقد هيك بدي اياها. okay لازم اجيب محرمة واحط مي. هيك لازم اكتر. okay هي رح خليها، ما رح شيلها. نرجع نجيب محرمة تانية هيك. شو عم بعمل بحالي؟ بيت حالي مي. هي هيك لازم، لانه مو هيك جاي ايدي مايلة. خلص خليت محرمة. اخ ايدي صارت توجعني، جد صارت توجعني. هيك كأنه عم تسحب، ما بعرف شو عم بيصير. ان شاء الله تزبط، لانه اخر مرة كنت حاطتها بهذا المكان بس مو ما زبطت، ما علمت حتى. انا هذا بحبه لانه ما ببين قشر، ببين كأنه انتم عاملين واحد حقيقي بضل 10 ايام. بس اهم شي لما بدكم تعملوه ما تنزلوا بمية البحر او المسبح لانه بيروح. عن جد ايدي تشنجت، ما بعرف اذا لازم اشيلها هلا ولا لا، لاني صار لي زمان يعني عاملتها.